مصطفى، ايش تتوقع نتيجة العراق والاردن ان شاء الله؟ هاي جاي تسوي؟ بسم الله الرحمن الرحيم، وإن شاء الله نفوز عليهم فوزا عظيما. مصطفى، هي مو مال يعني بسم الله الرحمن الرحيم وكذا. عزيزي، انا ما قلت لك اقرا قران لو شيء. اللعبة، ايش تتوقع النتيجة؟ ايش قد العراق والاردن؟ توقعي ما لا غير توقع، انه التوقع توقع. لا، لا تحكي لي فصحى، الله يخليك، جاي احكي وياك. توقعي 10-1. ايش بيهم هم الاردن؟ ايش حاكين علينا؟ حاكين علينا، نخليهم بجيوبنا، ودكم شنو؟ احنا بباكيج. يا هم يا هم. البجامه قصدي، الشهامه. شو اسمه؟ الشهامه. الشامل والبجامه. انا بعد حقت البجامه قصدي شهامه، ايه. ايه. يخلونا بجيوبهم اهل الشهامه. عمي، انتم ما تعرفون العراقيين، بس اللاعب شو اسمه ابو ابو طبال.